السلام عليكم. آه، هاد الأسبوع هذا غادي نحاول نجاوب على واحد المجموعة ديال الأسئلة اللي كيطرحها الإخوان. وقبل ما نجاوب على هاد الأسئلة، واحد التحية خاصة على حساب الإحصائيات اللي عطاني هاد الشهر هذا اليوتيوب. واحد التحية خاصة للناس اللي اتصلوا بزاف هاد الشهر هذا، هما الناس ديال فرنسا. كاين المغرب هو اللي كثير، ولكن كاين واحد العدد كبير من فرنسا، من أوكرانيا، من الجزائر، ومن مونتي نيغرو. إذا تحية خاصة لهاد الناس هادو، وكنرحب بالأسئلة ديالهم، وكنتمنى يتفاعلوا معنا باش نزيدو نجاوبو على الأسئلة اللي كيطرحو الإخوان، ونستافدو، نتعم بالفائدة ونستافدو جميع. إذا السؤال الأول هو ديال لي بيرو ديتود. الإخوان كيتسائلوا على لي بيرو ديتود هنا في المغرب، أشنو هما الشواهد أو الشهادات اللي كيقبلوا واش بالضرورة يكون عندي دبلوم ديال مهندس دولة. بطبيعة الحال على حسب المرسوم ديال لي ديبلوم أو ديال لي زاغريمون أو ديال لي بيرو ديتود هنا في المغرب. الطالب ديال لاغريمون تيخصو يكون عنده دبلوم د مهندس أو لا دبلوم في الاقتصاد، دبلوم ديال مهندس أو لا دبلوم في الاقتصاد، وكيدير الطلب ديالو. بطبيعة الحال كاين شروط اللي هي كاينة في المرسوم، وكيدوز الطلب ديالو في اللجنة. كاينة واحد اللجنة اللي كتشكل من واحد المجموعة ديال الأعضاء اللي كيمثلوا جميع واحد المجموعة ديال القطاعات الوزارية، وكيقترحوا لاغريمون للطالب ديالو، كيحيلوا على وزير ديال التجهيز. إذا الطلب راه كيدار في وزارة التجهيز. إذا كما قلنا تيخص يكون عنده إنسان دبلوم ديال مهندس دولة أو لا دبلوم في الاقتصاد. السؤال الثاني هو طلب إعادة النظر في المعادلة. كاين واحد المجموعة د الناس اللي ما كياخدوش هاد المعادلة، كيدير طلب ديال المعادلة هنا في المغرب وما كيعطيوش المعادلة نظرا لظروف معينة أو لا لمعطيات معينة. وفي الرسالة دائما فاش كيجاوبوه كيقولوا ديرها ما عندكش المعادلة، علاش. خص الناس تعرف بأن القوانين الجارية بها العمل أو المساطير ديال المعادلات راه كتنص على أن الإنسان إلا صيفطولو عدم المعادلة راه يمكن يطلب إعادة النظر في 60 يوم من بعد ما كيتوصل بالرسالة، لأن كيصيفطولو الرسالة روكوموندي. ملي كيصيفطولو عدم المعادلة راه كيديرولو رسالة روكوموندي، ومن التاريخ ديال روكوموندي يحسب 60 يوم باش يدير طلب إعادة النظر، ما يفوتش هاد 60 يوم. وفهداك الطلب تيخصو يجيستيفيي، خصو يجاوب على داك الرفض ويبرر للجنة أنه راه عنده داكشي اللي مثلا بعض الخطرات ما تيكونش الإنسان عنده، مثلا ما تيكونش عنده سيجور، تيكون عنده ديبلوم ديال وكاليزي كيطلب معادلة ما كيعطيوهاش له. فإلا كان عنده السيجور يصيفطوا ليهم يعطيهم السيجور، كيديروا إعادة النظر. إلا كان كيستحق راه كيعطيو، ما كانش كيستحق راه ما يعطيوش. وخصنا نعرفوا بأن طالب المعادلة راه عنده الحق من بعد ما ترفض له اللجنة العليا، لأن كاينه اللجنة العليا اللي كتثبت في طلبات إعادة النظر، ويمكن للإنسان يمشي للمحكمة. غير هو بالنسبة للجنة العليا راه كتثبت في عدم المعادلة، ماشي شي حاجة أخرى. في عدم المعادلة، وهي اللي واللجنة القطاعية هي اللي كتخبر المعني بالأمر، كتقول له راه ما عندكش المعادلة. ولكن ملي كيدير الطلب ديالو ديال إعادة النظر راه المعادلة ديالو، طالب المعادلة كيمشي للجنة العليا. غير هو كان أكد أن الإنسان خصو يدير طلب إعادة النظر في 60 يوم من بعد ما كيتخبر، في 60 يوم باش كيتحل الملف ديالو على اللجنة العليا، وكيعاودوا الدراسة ديال الملف ديالو. كاين واحد السؤال آخر حول الديك ديال كندا. هاد لو ديك هو الدبلوم ديتود كومبليمونتير. دبلوم ديتود كومبليمونتير في كندا كاين 3 ديال الانواع. كاين لو ديك اللي كيتعطى في عامين، كاين اللي كيتعطى في 3 سنين، وكاين لا او سي. هاد لو ديك هذا هو الدبلوم ديتود كومبليمونتير اللي كيدار في عامين. هو الانسان ملي كيمشي لكندا كيخصو يدير هاد لي 2 زاني، او على الاقل كيدير عام باش كياخد ديك، عاد كيدخل يدير الجامعه، الدراسات الجامعيه.
فملي كياخد الانسان هاد الديك ديالو وما بغاش يكمل الدراسات ورجع للمغرب، راه غيعطيوه المعادله غير مع البكالوريا، راه ما تيحسبوهاش لو دوك. كنأكد على ان المعادله ديال الديك هنا في المغرب راه كتعادل غير البكالوريا. وكاين لا او سي هو لاتيستاسيون دي زيتود كومبليمونتير. هاد لا او سي راه سي ان ديبلوم اللي هو دو فورماسيون كونتينيو، راه مكيعطيوش المعادله هنا مع البكالوريا في المغرب. الا الانسان جاب عندنا او سي ولا اون او سي اون اتيستاسيون دي زيتود كومبليمونتير هنا المغرب، راه ما يعطيوش المعادله، لا سي اون فورماسيون كونتينيو. وكاين لو ديك اللي كيدار في 3 سنين. هاد لو ديك اللي كيدار في 3 سنين هذا راه تكوين مهني، ديبلوم ديتيد كومبليمونتير، ولكن كيدار في 3 سنين وهو تكوين مهني. والانسان الا جاب هاد الدبلوم هذا من كندا راه يمكن له يطلب المعادله مع الجهات اللي مكلفه بمعادلات ديال التكوين المهني هنا في الرباط. السؤال الموالي: واش يمكن لطالب اجنبي انه يتسجل في الدكتوراه هنا في المغرب؟ الجواب هو نعم. وكاين جوج ديال الاشكال ديال طلب التسجيل. الطريقه الاولى انه كيصيفط مباشره للمؤسسه اللي بغى يتسجل فيها، ولكن في هذه الحاله هذه يمكن المؤسسه تعطيه واحد التسجيل مؤقت بضمان يدير المعادله، يطلب المعادله ديالو في وزاره التعليم العالي في الرباط، يطلب المعادله ديال الدبلوم اللي عنده، مثلا بغى يتسجل في الدكتوراه، عنده ماستر جايبو من بلادو اولا دبلوم اخر، كيتوجه وزاره التعليم العالي في الرباط ويطلب المعادله مع الماستر المغربي باش يمكن له انه يتسجل في الدكتوراه. كاينه طريقه اخرى ديال التسجيل في المؤسسات الجامعيه او العليا في المغرب، وهي اللي كتتم عن طريق التعاون الدولي. يعني كتكون اتفاقيه ما بين المغرب والدوله ديال هذاك الاجنبي اللي باغي يقرا في المغرب، وكيجي عن طريق الدوله ديالو. يعني كتكون واحد المسطره اما في وزاره التعليم العالي عنده في بلادو، او لا تكون عندهم شي اجونس الى اخره، وكيتم التسجيل ديالو عن طريق لاجونس ماروكان دو كوبيراسيون انترناسيونال لا ام سي. هاد لا ام سي هادي هي اللي كتكلف بالتسجيل ديالو، والا جا في هاد الحاله هادي عن طريق لا ام سي ولا عن طريق لا كوبيراسيون انترناسيونال، راه ما كيحتاج شي المعادله باش يتسجل الجامعات المغربيه. الا جا مباشره طلب التسجيل وتسجل في الجامعه المغربيه، راه خصو يدير المعادله ديال الدبلوم ديالو هنا في المغرب. الا جا عن طريق لا ام سي راه ما يحتاج شي. شكرا، والى فيديو اخر.